غتجبد لي من القدرة. فوطه ديال اليدين 160. شحال الدجاجة ولد عمي؟ واللي قال لك انا عندي البرد قديم والبرد. 80 80. انا ديال شي bébé كلش كيقول لها الاناناس ليناز. السلام عليكم، كلشي بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير في صحة جيده. كنتمنى تكونوا بخير هاد رمضان ان شاء الله. اليوم كما كتعرفوا الاخوان غادي نديكم الاكبر سوق تقريبا في دكاله، معروف في الجديده، معروف بالحوايج ديال البال ومعروف الجوطيه، داكشي ديال برا، pièces ديال برا. وغادي نمشيو غادي ندورو فيه كلشي، ما غنخلو فيه حتى بلاصة. السوق اللي غادي نمشيو ليه هو السوق الاسبوعي الحمراء، ونتمنى نكون كيعجبكم المحتوى ديالي ونكون عند حسن الظن ديالكم. تحياتي لكم وبقاو معنا ان شاء الله. السيمانة الجاية غتشكرني، انا معاك في السوق الخوت. الخوت حنا وصلنا للسوق الاسبوعي باش نسجلوا لكم كلشي اللي فيه، بارطاجيو لكم كلشي ان شاء الله. دابا راه الناس كتشري في الحوايج مع العيد، اي لعبه غتلقاها في هذا السوق. وغنقلبوا لكم على الرحبه هي الاولى، الرحبه ديال الدجاج غنمشيو لها نشوفوا واش بقى عامرة ولا لا. يلا على مولانا نمشيو نقلبوا على الرحبه. نمشيو للرحبه. زيد هذه فين غتلصقت؟ وفين القنب ديالها؟ 80 80 80، ما بغا حتى واحد تبارك الله. شوف الخيرات كي مدفقاش، خير موجود اللهم بارك. جلبانه 1000 فرانك. بصله تبارك الله، البطاطا، الخضرة كي دايرة مسكينه تبارك الله اللهم بارك. شوف بصله، شو البصله؟ شحال البصله؟ 120 نقله. ها ديال شي بيبي في هاد العواشر، هذا ديال شي بيبي جيد. 8 قلات. 8 كيلو تبارك الله. هذا عبري هذا. شحال داير؟ 400 قل شي. تبارك الله. عبري الكيلو. شحال هذا؟ 60 درهم. كامل شحال فيه كامل صوت؟ عبري ولا انت قلت الكيلو. شحال؟ لا كامل. دوم على الراجل، دوم على كيلو ما الراجل. خداماش كيلو. 7600. لا، العين كيلو ما حديت. حاطط هكا. بسم الله. شحال الثمن ديالها؟ 7000 قال لك. انت شفتي انت وجدت اسمعني نقول لك اسمعني. ولا معزة تشري لك حولي ولا معزة؟ تبارك الله. الحمام شي حمام القنيه، خاصنا الشبنيه. الدجاج غيمشي للمدينة. السلالة هذه والله الا السلالة هذه. هذا السوسيكس هذا. كي داير بخير؟ اهلا، كي داير بخير؟ سليك شي بخير الله يحفظك. والله الا السوسيكس صح؟ والله الا ديال الطاجين بالله. هاد الماركة راه كتكبر، راه كدير 7 كيلو. وهذا شكون اللي جايب هاد الفراج؟ نيو هامشير. معلم ما ربيت في هادشي تاعي. الاوائل ديال السلالة. والله الا الاوائل ديال السلالة تبارك الله. جلواجه، تسمع بجلواجه اللي في الغربية. ها وراه حنا وياه، حنا الاولين، حنا اللي شرينا الفيومي المرة الاولى ب 30 درهم 40 درهم فيومي. هذاك راه دوزناه سلالات، والله الا دوزناه سلالات بالله. السوسيكس كان كيعجبني انا، وما داخلش العلف 5 كيلو وما داخلش العلفه، اللهم بارك. هذه هي السلالة اللي كتجي من برا، اللي كنصحوا بها الناس، كنا كنصحوا بها اللحم. لا بغيتي اللحم شتا تبارك الله، الله يبارك. شوف فروج مليح، فروج قلتي فروج المليح، و3 شهور يعطيك. فينا بيبي وبيبي وبيبي. هو بيبي مسكينه 6000 ريال معزة. الخوت راه مشينا رحبة الدجاج، درنا تبارك الله عامرة فيها البيض، مازال عامرة، الناس مازال ما فاقتش مع رمضان. دابا راه تقريبا جاي 12 والناس باقا ما فايقاش. الرواج كلشي كاين الحمد لله، البيض كاين، كلشي كاين، الاثمنه مناسبة. mais شوية دابا الدجاج راه غيطلع دابا مع العواشر. ودابا ان شاء الله غنزوروا بلاصة ديال الجزاره كاملين، نقدروا نتقداو من عندهم شي الحيمات ان شاء الله، الدار ناخذوا من عندهم شي الحيمات. وبلاصه الحوت راه هي هذيك، ندوزو نشوفوا الحوت، نشوفوا الحوت هذا، نشوفوا سيدي الجزار. حنا مالناش خاسرين. عرفتي هاد السوق هذا قسما بالله راه حنا جينا بالموطور، عرفتي قداش ولا لا؟ وترى السوق كبير بزاف بزاف بزاف، طويل الطريق. الموسم ديال مولاي عبد الله كامل عامر من راس لراس. الناس اللي كيجيو مولاي عبد الله راه عارفين الموسم قداش، من راس لراس كيكون عامر نهار الحد. سميتو السوق ديال الحمراء، واي حاجة بغيتيها فيه غتلقاها فيه، اي حاجة، اي حاجة بغيتيها غتلقاها فيه. انا تبارك الله السمك، ها اناناس اللي كيسمع بالاناناس شتيها كلش كيقول لها الاناناس ليناز. اش كتقول لها نتوما؟ ليناز، ليناز. ها هي المليح، مليح تبارك الله. وهذا ولاح اللي ما فيه ما يتلاح غير قزيبه وجناح. هذا ولاحه وكولو رد عليا هذا، والله العظومه ديالو تغززهم. هذا شواطو ديك اللي كتلاح غتاكلها تاهي. مليح الشوايه صاحبي، كيجي واعر في الشوايه. والله العظيم كنموت عليه انا في الشوايه بالله. عنده واحد اللحم ناشف شوية وزوين الصراحة. الله يعاونكم والله يجيب لكم التيسير، الله يعاونكم. بس السردين شحال داير؟ لا مليح السردين، لا كان مليح واخا يكون غالي. شحال داير السردين؟ البحر تا هو واعر، 25 درهم السرديلات، ولكن المليح كاين المليح، ولكن كاين المليح. رمضان الضعيف راه والو. والضعيف كي غنديروا ليه؟ كي داير؟ حصلتي الله يكبر بك. اما جاو قد قد تام مع الناس اللي كتعاني ما لقاش باش غدوز رمضان اخويا. والله يصوب، الله يصوب والله العظيم بالله. ها الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. كل شيء ياكل، كل شيء ياكل. نيت 25 ما كاينش، ما كاينش. شحال الوحدة؟ 9000 ريال. من غير ال transport مقيوم ب 500. هنا الطوبه ديال البحر ديال البر. هي اصلا قنيه. ها؟ قنيه. كاين كل واحد اش كيقول لها، كاين اللي كيقول لها الطوبه، كاين اللي كيقول لها قنيه. وحنا المنطقة ديالنا الوالدية كيقولوا لها قنيه الاغلبية. شي شو سبحان الله العظيم، راه بحال القنيه هذه راه هي اللي كتنفخ. هذه كتحسب اي حاجه قاصحه حسب. اي حاجه كانيط مسكين لا لقاتو تلوي معاه الكانيط، شوف تلوي مع الكانيط والله العظيم ما تخليه. والخيط والكانيط اش كدير ليه؟ الكانيط تقتل ديرها كابلي هو اللي كيزيرها. من غير دابا هذه تكون كبيره والله الا الكانيط كتورك عليه هذه، وفيها ما يدار. هذه شوف راه كيبيعوها باللالوط. ها وهذا هذا الوحش، هذا هو سميتو القرص. هذا زوين، هذا فرخ. كاين فيه بزاف ديال الانواع الفرخ، هما انواع. هذا كاين، هذا هو الفرخ، هذا الفرخ، هذا القريص. هذا بقى ولد. كيكبر تبارك الله هذا. كيطلع حتى 60 كيلو. 60 كيلو 70 كيلو. السلام عليكم، كي داير؟ بخير سليك، شي بخير. تهدى عليها، تهدى عليه. عبد الله ذاك راه عبد الله عندكم. سبحان الله. ها هو. المليح. حمل البلديه. البلديه هذا ماعز هذا. تبارك الله، غدير لنا الحيمات. مرحبا، اش كيجيو الحيمات ذاك النهار؟ ها شحال باغي نصوب خويا؟ عرفتي لك غنمي كيدير ولا لا؟ قلنا هذه كنت تاخذ. غلمي مليح. والله الا مليح والله. دير لنا شي كويلو. حابسين. يعطيك من هاد المليش. وعطيناش شنو هو داك؟ هذا ملج هذا. ملج سير. وفيه العظم كثير، درتي العظم. انا ويلي على العظم. العظم اللور. انا عندها ولا كيلو. شنو هي ديك، عصبه ولا شنو هي؟ لا. بشعيب، بشعيب. كاين شي واحد هنا كيشوط رجلينو. كاين. وانا الفرق ديال الغلم مع كيلو. وبينوا لي يا صاحبي. عندي. يلا. عندي. وبركه. عندي. باغا الهبره، هاك الهبره. تلا تل تل. هذيك الهبره، يلا. تنقص. قول. هذا ولد خالتي اللي كيتهلا فيا وفينا. بزاف عليا، ترى حنا جوج الناس، جوج. طنجي هذاك راه زوين طنجي. كفيت هذا هنا. ها؟ مع كفيته من هنا صايبان، وهادو خليهم قاعد. هادو طاجين، هادو بحال هادو ديروا كفيته اش حيوان. كفته عاد من صايبهمش صوبهم لي زوين. سيرش طحنهم طحنهم. انا خويا هو مول الشبانيه، دا من عندنا الكفته ودا من عندنا الحيمه ديال الملج. الملج هاي على الملج، هاي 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 على الملج. وحميد عند ود ميلود. انا سيدي كيطحن دابا على المباشر، تحط الحيمات وتشوفهم دايزين. ها كلشي ولا في السوق، كلشي ولا في السوق والله الا كلشي وليتي تلقاه في السوق والله. الحمد لله وكاين نقا والله الا كنشوف الدنيا كي دايره، والله الا الدنيا نقيه وزوينه بالله. شوف الدنيا كي دايره. سيلان. شوف. على واخويا. شو عدد الراجل راه والله الا معقول هاي صايب لكم الحيمات زوينين. مرحبا باللي. غتلقاو في الحمراء مع حدا الرحبه ديال مولين الدجاج. دخلوا سول على من؟ العادل وبشعيب ولد ميلود. عادل وبشعيب ولد ميلود. شو هذه قداش ولات؟ شو قد ديال الماعز. شو مسكينه قداش ولات؟ انا شفت على خاطر. الخير موجود الحمد لله. انا دير الاخرى، دير داكشي البلدي. حتى لا البلدي ما كاين البلدي. 200 كيلو لتحت. شوف 200 كيلو لتحت. 200 كيلو لتحت. كاين ولا ما كايناش؟ لا الله لا الله، علقوا تم علقوا. ماعز راه ما عمرني دقتو انا. سي صلاح مرحبا. مرحبا بك. ها يس دواره صلاح هات ديال المعزه. تعال صلاح. ترى كاين كل شيء صح. كل شيء الخيرات موجوده الحمد لله. ها هي تريقلت بسكينه والله الا تبخبخت بالله. شوش الربيع داكشي العام سيدي وعلى العطريه عطريه والمسائل وطلع الشوايه وما كاين طلع الشوايه. امي امي. هاك جمع شحال عندنا؟ جمع. احمد هو كيتقدى. زيدنا نتقداو التقاليه. غادي ندوز خويا ديما تجيب داكشي غادي ديما. هذه جاب شي هذه عندنا. يلا صايب لي صايب لي. احمد اليوم غتبرع راسك. ها لي لي لي. شحال الدجاجة ود عمي؟ 340. الله يبارك. صايب لينا شي طوير صايب. ما عرفت شحال باقي عندنا ديال الفلوس، ما بقاش عندنا. باقا ليا خاصني ميطيشه. شتيه الحومه تبارك الله. ولا جينا للسوق وما خديناش هاد المسخوط الوالدين هذا، يبقى فينا الحال. تاخذ عمر ميكا وتجي تاخذ هذا صاحبي، واش غدير؟ اخو شي حبه تكون صغيرة الله يحفظك. الله يرضي عليك الله يحفظك. حمزة صفك داير فوق حقس. عرفتي كون ما كانش هاد الدجاج والله العظيم لا العصا نايضه بالرب، العصا نايضه. اللحم تاخذو ب 10000، 10000 بالكيلو. ها هو جابوا الله واخا، ولكن اش غدير؟ محيد العباد الله التسلسيعه. ديال شي حبه فيها 2 كيلو الله يحفظك. 2.5. سيرش نتو هذيك ولا ذكر؟ شحال فيها هذيك؟ 2.5 جبتيها لاصقه. والله الا 2.5 لاصقه. 940. دير لي شي 2 دريهمات. كي داير بخير الله يحفظك. شي 2 دراهم. النعناع مليح تبارك الله. والله الا النعناع مليح. 2 دراهم عطانا فيها رزق. علاش قلت لي انا 2 دراهم؟ راه عارفو غيتهلا فيا. قلت انا نقول لها 2 دراهم يلا يلا نجيبها لاصقه معاه. والله الا من البحيرة تبارك الله. شو اللهم بارك. عينيعات ديال تبراد القلب. ها لا الريحة ما تفطرش. الريحة لا ما كتفطرش الريحة. انت بيبي مسكينه الله يبارك. في 15 كيلو سيعبر فيه. شو سيعبر فيه؟ انت الخير. اللحم فيما دعتي. بيبيات هادو ياك؟ بيبيات تبارك الله. رجعوا نيشان ياك؟ نيشان. رجعوا نيشان. انت بيبي تبارك الله. شوف اللهم بارك. المليح. ديري لنا ربيعات ودخالي ودخالي احمد. دير لي جوج. انا سميتي احمد ياك؟ جبتها لاصقص. وود خالي احمد وود خالي عبد القادر. جوج. سير وليدي سير صافي. دير لنا شي وحده ديال الكرافش. هذه شحال دايرة هذه؟ اخويا كذوب بالله. دير لنا وحده من هذيك. ما عرفت باقي عندنا شي فلوس ولا ما كاينش. السيمانة الجاية ياك؟ الله يرضي عليك. مزيان. واحمد تهلا من الجبانيه. انا جاي عندك اصبر. شحال؟ 6 دراهم. وناضي تبارك الله. ها؟ 280. ها انت ها 240. ها 260، ها 280. ها الصرف عندي لاصق، صريف هدي لاصق. خليه ليه. واش انا فايت ليا صايم واقيلا. فايت ليا كنتسوق. والله الا قول صايم بالله وترى. يعطيك ميكا صاك جمع في هادشي. وتقول خذها مع المول ديالك. ارى هداك الشي مويك الله يحفظك، مويك الصاك. ارى الله يرضي على وليدي مول بيبي. ها كدا شوية. الله يحفظك. كذوب لا، كذوب لا، الله يحفظك ليا خويا. اللي بغى شي بويبيين. مرحبا بكم. 11 حتى 11. ها 11 مريض عبد الله. ولا حدا شي بلاصة قريبه لك هنا. والسوق، والسوق قريب لنا البحر، جو حدا البحر. رجعوا حدا البحر، في جنب البحر غتلقاو هذا الروايجل هذا. مرحبا بكم. الله يحفظك، راه كلشي عنده بوابه بيبي وبوابه. نمشيو عند صاحبنا. باش كيعجبك سميتو السوق كلشي فيه تبارك الله. شتيه جيت كسي الوليدات بحال داكشي اللي في المدينة كاين في السوق. حوايج المدينة كاينين في السوق، ما كاينش فرق، والاثمنه كيكونوا هنا مناسبين. شي براد ديال اتاي. والله الا قيطون ديال البراد ديال اتاي قسما بالله. اما شي اتاي. كاين شي اتاي، كاين البوطه راه فين هي، خاصنا اللي يعمر لينا. والله الا هاد الراجل راه هاد الراجل تا هو راه تلقاه حدق قدام ال parking. راه ديما كنجي عندو هنا. ياك كتقدم من عند الحويجات. كنحط عندو باقي ما عمرني تقاديت مع عندو. راه عنده كل شيء، عنده حوايج الدراري، عنده حوايج الدريات. شو تبارك الله، اللهم بارك. الحمد لله الخير موجود، كل شيء كاين. سخفنا صح، السوق راه كيسخف والله الا باز دوك الناس اللي كيتقداو. نوض باقي خاصك ما طيش. باقي خاصني ما يطيش، فين غنديرو هادشي هذا؟ نحطوها هنا، نحطوه في الطوموبيل، نحطوها حداه. هذا فين نديروه حداك؟ زيد السيد قول لنا كيفاش plan. راعي من الصير ولا كبرتي بيه غيصغر بك. الا كبرتي بيه غيصغر بك. غيصغر بك. ولا صغرتي بيه يكبر بك. غيكبر بك، يولي باغيك يقلب عليك. واخبار في راسك وصافي. كون هاني. شكرا على النصيحة. ايوا قلنا صافي نديروا بهذه النصيحة هذه. الله يسهل لك. غنبقاو غنصيروا. الله يحفظك. ما عطيش شحال دايرة، ما سولنا ما والو. تا شحال ما عطيشه ياك اسيدي. خدامين في الماطيشه يقول لك قلع وخلي النباته، قلع وخلي هاد النبات هاد ما تنتفاش بين. علاش ديك القضية؟ علاش كتخمجوا؟ باش تبان طرية جديدة، باش تبان جديدة. عبر هذا ولد خالتي، عبر الشلاضه مهمة في رمضان اصلا. هذه ديال المطيشه مهمة هي وديال الخضرة الصراحة. 2 كيلو واحد 8000 ريال جبتها حاله في بوها، لا رديت منها ريال واحد. هاد الفلوس كتمشي وما تكسينا، ما شرينا حاجة وكتمشي لينا الفلوس. الزيتون هذا مليح مليح هاد الزيتون. هاك 10 دراهم من هذا، 9 دراهم، 9 دراهم. أرى الله يحفظك، الله يعاونك. يعطيك الصليه ماشي انت. ياك دير الكيلو ونعطيك واحد الصليه، دير هذه تاخذ هذه، تاخذ نيشات من هادو ولا ثلاثة. عندي كاين اللي كيبغي الاولى وكاين اللي كيبغي البيض. اللي بغى ياكل الصليه اليوم شحال هذيك؟ درهم واحد. درهم اللي بقى. عطيت ميرات. لا. اليوم ما خديتيش حلوة الحمراء قبل ما تجي الحمراء واحد. ما تجي والو. قبل ما تجي الحمراء. ودابا الاخوان ما قديناش، عرفتي بحال الموسم هذا، بحال الموسم ديال مولا عبد الله، بحال هكاك. دابا باش نتحولوا لجهة اخرى هزينا الموتور وخاصنا نضربوا واحد المسافة باش نمشيو لسوق اخر، يعني هو نفس السوق، نفس السوق ولكن كبير بزاف. ها الجماعة فين ديال مولاي عبد الله، وكاين المحرك ديال مولاي عبد الله، كاين منه ليه عاوتاني سوق اخر ثاني، بلاصة البالو وبلاصه موالين اتاي الشفنج. دابا ما دايرينش اتاي الشفنج، كيديروا في الفطار دابا رمضان، وبلاصه واحد كيديروا الطون، داك الحار الطون، وبلاصه الحوايج ديال البال بزاف تاني مقاسمين تاني سوق اخر تاني تما. وصلنا الخوت، ها حنا وصلنا للسوق هنا. الموتور شي بلايص هاد parking. كي غنديروا ال parking صحيبي، خاصنا نزيدو شوية لقدام ليلا. والله الا كاين مول الطون ياكلوا الوليدات الصغار الطون. ودابا واحد مول الطون ها هو كاين، كيجوا عنده الوليدات الصغار وكل شيء، وكاين اللي كيدي معاه لدارو كاع. وهنا كيكون موالين الشفنج في هاد البلاصات، وموالين اتاي، موالين الحوت مقلي. ترى سوق اخر، تسرح عينك، سرح عينك. ندو حدا الموطور صح. ما كيبقاوش. اما الزيت ديال الحريقه القريعات اللي بقاو فيه، اللي بغى واحد القريعه من الزيت ديال الحريقه يعطيني 1000 فرانك. فوطه ديال ليدين 160، فوطه ديال ليدين 160، فوطه ديال ليدين 160، 700 700 700 700. كي داير؟ لاباس عليك؟ الله يعاونكم، الله يسهل لك، الله يحفظك. راه مأنتك ليا على الطويبله، اللهم بارك. العواشر دابا الناس بدات كتقدم من دابا، ياك؟ شوية شوية بنادم يلاه يلاه ياك يلاه بيشد بلاصة. بداو يتقداو باش كيتزادوا شوية الاثمنه في الثمن شوية، ولكن الثمن عندنا حنا مناسب، كيبقى fixe الثمن دابا، واخا العيد واخا ماشي العيد ما كتزيدوا. ما بحال هذه ديال 600 حنا دايرين 400، 400 ريال هذه دايرين 400، دايرين حنا 260. اييه اييه، هذه دايرين حنا 60 ريال. سلعه 100 ريال، هذه كلها 100 ريال. كلها 100 ريال. شحال داير لها حتى؟ دايرين 60 ريال. 60 ريال، تبارك الله. عندنا هذه حتى هي 600، دايرين 60. 60 هنا كلشي 60 تقريبا. هاد مقسم ب 100 ريال، تبارك الله. والله الا الثمن مناسب بالله. 100 ريال كلشي 100 ريال. double bande ديالو 100 ريال. عندنا حجره ديال القدام كاين 100 ريال. حجرة القدام 100 ريال. 100 ريال. عندنا هاد السيري تا هو 100 ريال. 100 ريال، هذه كاملة 100 ريال. كاملة 100 ريال. باندات كاملة 100 ريال. كاملة 100 ريال. تبارك الله. 100 ريال. تبارك الله. عندنا ال bande مصوف تا هو 100 ريال. تبارك الله. عندنا واحد العرام تا هو ديال الدراوش درهم. العرام ديال الدراوش درهم. هذا درهم. درهم درهم على ما بغاش. ديال الدراوش، هذا ديال الدراوش، ديال الدراوش. وترى كلشي بان لي ديال الدراوش هنا صاحبي. وعندنا المويكين للناس اللي يدوزوا السحور، شتيها؟ تنوض السحور. هذه ديال الفروج. هذه ديال الفروج تنوض السحور على حسابي. الله الله. هذه ب 1000 فرانك. والله ما نزلوا عليك بشي عقاد الراس لا نتي السحور. والله الله يجيب الخير. الله يحفظك. والهشوشه ديال البرد، واللي قال لك انا عندي البرد قديم والبرد جديد، واللي قال لك انا عندي الشنقر النوار كنبول الدم القيح، كان بات خارج داخل بسبب الحرقة ديال البول، عندي الحرقة ديال البول. بعد ما تقدينا الاخوان، والصراحة السوق زوين تبارك الله ونقي، وسوق ممتاز اللي هو سوق الحمراء. الصراحة عجبنا الحال بزاف، وتقدينا داك الشيء اللي قسم الله وداك الشيء اللي غادي ندوه للدار ان شاء الله. دابا راكم عارفين رمضان. خاصنا نمشيو نقضيو حوايج اخرين ان شاء الله، ونمشيو نشوفوا المحل وفين وصلت الاصلاحات اللي كنديروا في المحل. وان شاء الله غن partager معكم حتى المحل حتى هو باش تشوفوا الاصلاحات وشنو تزاد في المحل. داكشي ولا زوين، وان شاء الله نتمنى نكونوا عند حسن الظن ديالكم. تحياتي لكم وكنبغيكم من القلب. شكرا لكم بزاف، شكرا على ال support ديالكم، شكرا على les commentaires ديالكم، شكرا على les likes ديالكم، شكرا على كاع الدعم اللي كتدعمونا. شكرا لكم بزاف، تحياتي لكم. ما تنساوش ديروا abonner وتبارطاجيو هذا الفيديو ال maximum باش تعم الفائدة ونكونوا كنفرجوا الناس. تحياتي لكم، شكرا لكم بزاف، وما عليا الا نقول لكم مي.